السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد، ورمضان مبارك على الجميع. بالنسبة للبرنامج اليوم سوف نتطرق فيه إلى التساؤل المطروح عن القرعة العشوائية الأمريكية ومميزاتها التي يستفيد منها المهاجر المقدم عليها. وإن شاء الله في حالة أنكم استفدتم من البرنامج لا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن مميزات القرعة العشوائية الأمريكية هي مختلفة وهي متعددة، ويستفيد منها كل من قدم عليها وأتمم الإجراءات إلى الأخير وتحصل على الفيزا بسلام ودخل بها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا نبدأ بالميزة الأولى وتعتبر مهمة، وهي أنها تحسب على فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للميزة الثانية وهي أن فيزا القرعة الأمريكية تخول للحاصل عليها الحصول على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ننتقل إلى الميزة الثانية أو الثالثة عفوا، وهو أنها تخول لكل من تحصل على الجرين كارد عن طريق تأشيرة القرعة الأمريكية أن يتحصل من بعد على الجنسية الأمريكية، أي ما بعد 5 سنوات كإقامة بالطبع بالجرين كارد، ويلزم الاشتغال ما بعد هذه المدة التي وضحناها لكم، أي 5 سنوات كإقامة بالجرين كارد، بما على المهاجر هنا وهو طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، ويخول له قانون الهجرة ذلك ليس بالمشكل. وهذا لا يمنع في حالة أننا وجدنا بأن هذا المهاجر قد تحصل على الجرين كارد وأقام بها إقامة محترمة، وتخول له ما بعد 5 سنوات طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وهنا في حالة التحصل على الجنسية فهناك مميزات مهمة يستفيد منها المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. ننتقل إلى الميزة الرابعة وهي مهمة، وهو أن هذه التأشيرة تمنح إلى الفائز سواء المنفرد والمتزوج له أبناء أو ليس لديه أبناء مطلق، هذا لا يمنع. والميزة الخامسة وهي مهمة وتعتبر من المميزات التي يبحث عليها كل مهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية والمتعلقة بلم الشمل العائلي. هنا نؤكد على أن الهجرة عن طريق القرعة تخول للمهاجر بها أن يقوم بلم شمل أهله سواء عن طريق الجرين كارد عندما يتحصل على الجرين كارد، وكذلك تخول له أن يقوم بلم شمل أهله عندما يتحصل على الجنسية الأمريكية. وهنا نؤكد في حالة أن هذا المهاجر لا زالت لديه فقط الجرين كارد، هنا بالطبع ممكن للمتزوجين أن يقوموا بلم شمل بعضهم بعضا، سواء أن الزوجة هي الفائزة الرئيسية أو أن الزوج هو الفائز الرئيسي، هذا لا يمنع، لأنه ممكن أن نجد بأن الزوج هو الذي سبق الزوجة ويريد أن يقوم بلم شملها إلى الولايات المتحدة، هذا يحق له، والعكس صحيح كذلك. ممكن للزوجة هي التي تسبق الزوج ويحق لها لم شمل الزوج، ليس بالمشكل وهذا لا يمنع. ونؤكد على الزواج الذي هو في تاريخ جديد، أي ما بعد الفوز بالقرعة والحصول على الفيزا. أما في حالة أنه الزوجين لديهم تاريخ قديم منذ سنين قليلة، مثلا 2 سنين، فممكن أن يسافر الزوجان معا في كلتا الحالتين، سواء الزوجة هي الفائزة الرئيسية أو الزوج هو الفائز الرئيسي، هذا لا وليس بالمشكل، لأنه بالطبع سوف نجد المقدم على القرعة
قد قدم في الوهلة الأولى أنه متزوج، عكس الذي يقدم في الوهلة الأولى وهو غير متزوج وتزوج ما بعد الفوز بالقرعة وتحصل على الفيزا، فهذا يشتغل على تقديم لم شمل يعني الزوجة، والعكس صحيح بعد دخولهم إلى أمريكا، وهذا مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي ننتقل إلى الميزة السادسة، وهي مهمة كذلك يستفيد منها المهاجر المتزوج سواء الزوجة أو الزوج بلم شمل أبنائهم سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة غير متزوجين. وهنا نؤكد بالنسبة للأبناء ممكن أن نقدم لهم في الوهلة الأولى، يعني أن يقدم لهم المعني بالتقديم على القرعة، وممكن أن يضيف الأبناء في استمارة الدأس. ونؤكد على الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة، فهؤلاء مشمولين مع الوالدين، يتحصلوا على التأشيرة مع الوالدين. هنا نؤكد على الأبناء الذين تقل أعمارهم أقل من 21 سنة. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة فهم غير مشمولين بهذا القانون للحصول على فيزا مع الوالدين الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية، سواء يعني الزوج أو الزوجة. أتمنى أن نفرق ما بين هذه النقاط التي وضحناها لكم كقانون. بالطبع هو صارم موضوع في ما يتعلق بالتقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، والأبناء الذين يحق لهم بالطبع أن تشملهم أو يشملهم الحصول على الفيزا مع الوالدين الذين هم قدموا على القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. أما الميزة المهمة التي ممكن أن يستفيد منها يعني المهاجر عن طريق القرعة الأمريكية في حالة أنه لديه أبناء فوق من 21 سنة، فما على المعني بالفوز والحصول على الفيزا أي الوالدين سواء الزوجة أو الزوج عندما يدخلوا عن طريق القرعة الأمريكية إلى الولايات المتحدة الأمريكية ولديهم أبناء تفوق أعمارهم 21 سنة، هنا يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بلم شمل الأبناء من بعد الدخول إلى أمريكا، وهذا عن طريق لم شمل عائلي. وهنا نؤكد على الأبناء الذين تفوق أعمارهم فوق من 21 سنة، ونؤكد غير متزوجين في حالة أنه لازلنا فقط لدينا الجرين كارد. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الميزة السابعة، وهي مهمة بالطبع بالنسبة الذي هو دخل عن طريق القرعة الأمريكية ومن بعد الجرين كارد تحصل على الجنسية الأمريكية. هنا ممكن أن يقوم بالتقديم على لم شمل للعائلة المقربة. بالطبع هنا هذه الفئة تشمل الأزواج، أبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين هذا لا يمنع، لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. بالطبع هنا نؤكد بأن مميزات الجنسية الأمريكية في لم الشمل تختلف عن مميزات الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وضحنا الجرين كارد ممكن أن نقوم بلم شمل يعني الزوجة أو الزوجة تقوم بلم شمل زوجها، ممكن لم شمل الأبناء سواء تحت من 21 سنة وفوق من 21 سنة غير متزوجين. أما بالنسبة للجنسية الأمريكية فوضحنا لكم الفئة التي ممكن أن نقوم بلم شملها إلى الولايات المتحدة، هذا بالطبع عن طريق القرعة الأمريكية. ننتقل إلى ميزة ثامنة يستفيد منها المهاجر عن طريق القرعة الأمريكية، وهي التمتع بحق الضمان الاجتماعي، وهي الحصول على السوشيال سيكوريتي. هذا بالطبع يستفيد منه كل من هو هاجر عن طريق الهجرة بالقرعة الأمريكية. ننتقل إلى الميزة التاسعة، وهي تشمل العديد من المميزات، التمتع بحقوق مختلفة من ضمنها التمدرس، التكوين، العمل، الحق في السكن، الحق في الانتقال من ولاية لأخرى، الحق في أخذ المساعدة إذا وجد أن المهاجر
يستحق المساعدة من طرف يعني الحكومة الأمريكية، والعديد من المميزات المهمة التي يبحث عليها المهاجر الذي يدخل عن طريق القرعة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وللتأكيد مميزات القرعة العشوائية الأمريكية هي تخدم كل مهاجر يريد أن يشتغل ويطور حياته إلى حياة كريمة، فإن شاء الله ممكن له ذلك، لأنه قد تحصل على فيزا هجرة والتي تعنى بالقرعة العشوائية الأمريكية، وسوف يجد الملاذ المحترم إذا احترم القانون الموضوع في الإقامة بضوابط، فسوف يجد بأنه يتمتع بكل ما هو مهم يخدم مصلحته الفردية أو الأسرية في حالة أنه لديه أسرة تشمل الزوجة والأبناء. وأكيد يجب أن يضع المهاجر في الحسبان بأنه في حالة أنه هاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية بأنه ممكن التمتع بالحقوق المكتملة بعد سنوات من الهجرة إلى أمريكا، وهذا يبدأ من الوهلة الأولى عند الحصول على الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، وسوف تمر السنوات وتستمر إلى الوصول إلى طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وآنذاك سوف يتمتع بالحق الذي يتمتع به الأمريكي ابن البلد. ونؤكد لازم أن تحترموا ضوابط قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة الأمريكية لكي تجدوا بأنه قانون الهجرة قد يخدم إقامتكم في أحسن الظروف والأحوال لكي تعيشوا عيشا مستقرا كريما. وهذا كله مشمول في مميزات القرعة أو الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية والتي تعنى بالمهاجر كيفما كانت جنسيته وظروفه الاجتماعية. وبالله التوفيق للجميع. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي تطرقنا لها في برنامج اليوم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.